إيه في الصحراء، إيه في الصحراء، في الصحراء. يعني شغل كيما تقول تا حاسي مسعود، حاسي بو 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 الخرا، ماشي حاسي مسعود. هذا ما شكون مسعود هذا؟ ما عرفش ربو انا وشكون مسعود هذا. المغرب فرق بينه وبين الجزائر كالفرق ما بين السماء والارض. شتو البعد ما بين السماء والارض؟ هكذاك الفرق ما بين الجزائر والمغرب. الجزائر هدمت داخليا وسياستها هدمت خارجيا، ما عندنا حتى قيمة في العالم. اسبانيا تدي 52% من الغاز الجزائري، والشعب الجزائري لا يستفيد الا من 48% من ال contrat اللي مديرينها مع les Espagnols. فرنسا 65% تاع الغاز تديه بلاش.